الحامل والمرأة المرضع. الآن الخطاب علينا ديما المرأة، سبحان الله، ديما الخطابات تضليلات ديما المرأة مخدمين في كل شيء، يعني المرأة البادية ومرأة مظلومة والمرأة الحامية خاصة المرأة المرضعة. المرأة الحامل والمرضع خاصهم يصوموا، من الأحسن يصوموا، لأن سمعوا المعجزة ديال رمضان. لأن إلى حد الآن في قراءات اللي درنا على التوحد ورحنا خدامين وهازين الهم، احنا خدامين وهازين الهم، يعني كون صرنا هاد البلاد ان شاء الله ما تقيس حتى شي حاجه، كون صرنا حتى واحد ما يمرض، وقينا حتى شي طفل فيه التوحد ما مزداد من كانت صايمه به. فهمتوني اش قلت؟ يعني المراه اللي صامت بالجنين ديالها من المستحيل تولد توحدي، لان الدم كيكون نظيف، كيكون نقي، لأن رمضان كيدخل في الديتوكسيفيكاسيون، كيدخل في طرح السموم. لا يمكن المرض، ولكن صوم رمضان اللي قلت عليه، صوم رمضان بالمواد الطبيعية وبالنبات أشياء جيدة. والمرأة اللي كترتاع كتلاحظ على أن الطفل ديالها ولا كيشبع، واخا الحليب كينقص، الحليب الولد كيشبع، وكتلاحظ على أن الحساسية عند الطفل ديالها كتنقص، لأن الحليب ديالها، لأن الجسم ديالها كيكون طرح السموم، والحساسية ديال الطفل راه كتجي من داك الشيء اللي كتاكل مو. إذا كانت الأم كتشرب مشروبات الغازية وتكثر من مشتقات الحليب وعندها المقليات وعندها الحلويات وعندها المخلطة البيض واللحم والمسائل هذه، طبعا غادي الطفل يكون عنده حساسية غاشي إذا كثرت الحليب. يعني أثناء شهر رمضان هذا المرضع هذه إذا صامت من منتوجات طبيعية غادي الحليب ديالها يتصفى مزيان، غادي يكون نظيف، وغادي الولد ديالها غادي يكون مزيان، غادي يكون جيد. والعيالات اللي ما يقدروش يصوموا، اللي عندهم انيميا وما يقدروش يرضعوا كذا الى اخره، راه عندهم الرخصه. حنا كنتكلموا على التطوع، ماشي غنلزموا الناس يصوموا بزز، غير كنفسروا لهم ونوريوهم العيالات اللي قادرين يصوموا من الاحسن يصوموا وما يبقاوش يبوطوا. كاين شي بطالات تقول لك انا كنحس براسي سخفت وطحت وغيبت وداوني، فهمت كيف حاجه هذيك باش حنا سخاف، حنا ما كنرضعوا ما والو، سخفنا عادي كترضع. طبعا غادي يسخف اللي صايم، راه غادي يسخف، راه غادي يسخف.